السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بألف خير يا إخواني الكرام، وأشكركم على دعمكم المستمر، ومرحبا بكل هاوي ومربي طيور الزينة. فبالنسبة للجدد في القناة، فهذه القناة مختصة في تربية طيور الزينة. فإذا أعجبكم المحتوى الذي أقدمه على هذه القناة، لا تنسوا الضغط على زر لايك. كما قرأتم في العنوان، اليوم إن شاء الله اشتريت طائر الكوكتيل، والآن سوف أريه لكم، ابقوا معنا. فكما ترون إخواني الكرام، هذا هو ذكر الكوكتيل، تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة لهذا الطائر فيسمى بطفرة اللؤلؤي، والتي نسميها نحن بالمغرب وهي البيرلي، وأيضا وايت فيس. بالنسبة لهذا الطائر إلى حد الآن لا أعلم أنه ذكر أم أنثى، فإذا بدأ الطائر يغرد فهذا يعني بأنه ذكر. وأيضا كما ترون إخواني الكرام، قمت ببيع زوج البادجي الذي كان لدي. كما ترون من وضعت هذه فراخ الزبرة، وأيضا زوج الزبرة هنا، فقد وضعوا البيض تبارك الله ما شاء الله، وسوف أريه لكم. فهذا هو العش تبارك الله ما شاء الله، والآن سوف نقوم بفتحه. تبارك الله ما شاء الله. كما قلت لكم إخواني الكرام، قمت ببيع زوج البادجي من أجل أن أشتري هذا الطائر، وإن شاء الله إذا كان ذكر سوف أشتري له أنثى بيضاء أي ألبينو، وإذا كان أنثى سوف أشتري لها ذكر. فهذا هو الطائر، والآن سوف نقوم بإنزاع هذا القفص. والآن إخواني الكرام سوف نقوم بتجهيز أكل الطائر. بالنسبة لأكل طائر الكوكتيل أي الكروان، فهو مثل طائر البادجي، فقد نضيف قليل من نوار الشمس. والآن سوف نقوم بتجهيز الخلطة لطائر الكوكتيل. بالنسبة للخلطة فهو يأكل مثل طعام البادجي، ولكن نضيف له قليلا من نوار الشمس. كما ترون هنا عندنا الفلارس والجنينة. بالنسبة إخواني الكرام، لماذا لم أصور لكم الفيديو من البداية؟ لأنني كنت أضعه في قفص ليس بجيد جدا، ولم أريد أن أصور لكم. فعندما جلبته قمت بوضعه في القفص بسرعة، لأن عضته ليست جيدة أبدا، كأنه يعض كثيرا. فكما ترون هنا المنقار، منقاره يعض كثيرا. والآن سوف نتحدث عن طائر الكروان أي طائر الكوكتيل، أو بالاسم الذي نطلق عليه نحن في دولة المغرب أي الكاروبسات. يطلق على طيور الكوكتيل مسمى طيور الكروان، ويعود أصل هذه الطيور إلى دولة أستراليا، وهي تصنف كإحدى أنواع طيور الزينة. وتمتلك طيور الكوكتيل أي الكروان صوتا رائع الجمال، إلى جانب سهولة تربيتها، مما يجعل العديد من الأفراد يقومون بتربيتها داخل أقفاص بالمنزل. وتمتلك هذه الطيور شكلا جميلا ورائعا. والآن سوف ننتقل إلى تكاثر طيور الكوكتيل. في الغالب تحتاج طيور الكوكتيل مدة ما بين 10 أشهر إلى العام حتى تصل إلى مرحلة البلوغ، وتصبح قادرة على البيض والفقس. ويتراوح عدد البيض التي تضعه أنثى طائر الكوكتيل في المرة الواحدة من 4 إلى 6 بيضات.
وعندما يصل البيض إلى مرحلة الفقس يتناوب ذكر الكوكتيل مع أنثاه على تغذية الطيور الصغيرة وتوفير الدفء لهم، وتبدأ عملية التزاوج عند قيام الذكر بالتغريد مما يجلب الأنثى إليه. والآن سوف ننتقل إلى تغذية طيور الكوكتيل. يفضل طائر الكوكتيل الاعتماد على أنواع عديدة من الحبوب كمصدر لتغذيته مثل الفلارس والدنينة والذرة، بالإضافة إلى لب عباد الشمس. وتتميز تلك الحبوب باحتوائها على نسبة عالية من الفيتامينات والبروتينات، والتي تلعب دورا كبيرا في تقوية جسم الطائر ومنح صوته نغمة ذات طابع مميز. كما يجب تقديم الخضروات الورقية مثل الكرنب والكرفس والجرجير والبقدونس والخس والتفاح، إلى جانب كمية ضئيلة من الفواكه مثل البطيخ والعنب والموز. ويجب على كل مربي طائر الكوكتيل أن يقوم بطهي الطعام حتى يصير لين القوام حتى يصائر تناوله بسهولة. كما ينبغي الحرص على تنظيف مكان الغذاء الخاص بالطائر بشكل مستمر، حيث أن طيور الكوكتيل من السهل تسممها. كما قلت لكم إخواني الكرام سابقا في أحد من الفيديوهات قبل أن أقوم ببيع زوج البادجي الأزرق، فهذا هو ابنهم تبارك الله ما شاء الله، هذا هو ابنهم. قبل أن أقوم ببيعهم قلت لكم أنه سوف أقوم بترويض أحد فراخهم، والآن سوف أريكم أحد الفراخ التي قمت بترويضها. وقبل ذلك أترككم مع هذا المقطع الذي سوف يوضح لكم قليلا ما أقصده. وبالنسبة لأحد الفروخ سوف أقوم بإزالته من عند الزوج، ومن بعدها سوف أقوم بتأكيله يدويا، وإن شاء الله سوف أضع لكم فيديو حول التأكيل اليدوي وكيفية جعل الطيور تصبح مروضة جيدا. فهذا هو فرخ البادجي الذي قلت لكم سابقا أنني سوف أروضه منذ أن كان صغيرا. تبارك الله ما شاء الله كبير ولديه لون رائع كما ترون. وأيضا هذه الإبرة هي التي أطعمه بها كما ترون. فهذا الفرخ في طور الترويض. فهذا الفرخ تعلم الأكل قليلا كما ترون. هذا هو القفص الذي أضعه فيه. فهذا الفرخ إخواني الكرام قمت بتصوير فيديو حوله منذ أن كان صغيرا تبارك الله ما شاء الله، والآن بدأ يكبر وأيضا لديه الجناحين. والآن سوف أقوم بإطعامه بسرعة ثم أرجع لكم. إخواني الكرام قمنا بمسح حوصلته تبارك الله ما شاء الله، امتلأت جيدا. وهناك مفاجأة صغيرة، وهي أنني
لدي فرخ زبرة أيضا أقوم بإطعامه يدويا، والآن سوف أقوم بإطعامه أمامكم. هذا هو فرخ الزبرة تبارك الله ما شاء الله. فهذا الفرخ لم يتعلم الأكل قليلا لأنه لا يعلم، وكما ترون يقوم بفتح فمه من أجل أن أقوم بإطعامه. كما ترون إخواني الكرام، إطعام الطيور سهل جدا، فبالنسبة لي فأنا أقوم بالفتح جيدا وبعدها أدخلها في الحوصلة. سوف أريكم. نقوم بإدخال للحوصلة، بعدها نقوم بالدفع قليلا. كما ترون الحوصلة امتلأت جيدا. فإطعام الطيور سهل جدا. هذا هو الفرخ تبارك الله ما شاء الله. إخواني الكرام، هذه هي فراخ الزبرة كما قلت لكم تبارك الله ما شاء الله. وهذا هو زوج الزبرة، هذا هو الذكر. وهنا عندنا زوج البادجي الهولندي، وهنا البادجي الإنجليزي، وأيضا هنا عندنا ذكر البادجي وذكر صغير من الهولندي. كما ترون يحب اللعب قليلا. كما ترون إخواني الكرام أنثى الكوكتيل. فبعدما قمت إخواني الكرام بالبحث قليلا عن التفريق بين الذكر والأنثى في طيور الكوكتيل، عرفت أن هذا الطائر الذي لدينا فهو أنثى. أول شيء وهو أنه لا يقوم بالتغريد. ثاني شيء أن الرجلين عند الأنثى تكون مفترقتين قليلا كما ترون. وهناك العديد من العلامات التي يمكن التفريق بين الذكر والأنثى. وكان هذا هو فيديو اليوم، أتمنى أن ينال إعجابكم. فإذا أعجبكم لا تنسوا الضغط على زر لايك، وأما بالنسبة للجدد في القناة فلا تنسوا الضغط على زر الأحمر مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ونلتقي في فيديو جديد إن شاء الله، ومع السلامة.